لو كنت شخصية بباي، شنو الشخصية راح تختارها؟ عدنان ولينا؟ ترى طفيتها عشانك تو. شنو الشخصية راح تختارها؟ اي بباي، اي كرتون؟ ها، توم وجيري. توم وجيري. منو راح تكون؟ ها؟ منو راح تكون؟ الازرق، شو اسمه، جيري ولا توم؟ القطوة. هاي. القط توم. راح اكون سوبرمان. سوبرمان. إيه. ليش؟ كان سوبرمان عشان رجل اللي يحرر الناس وقاتل الاعداء، عرفت؟ كونان، انا كونان. كونان. ايه، حقق وايد، اصيد على طول. يعني انت شخصيتك المحقق كونان. صياد حيل. ما رأيكم أن أخبركم بتفصيلات الجريمتين اللتين وقعتا داخل القصر؟ يعني في سالفة مهمة، فنمشي هالصوب احسن. شنو الشخصية اللي راح تختارها وليش؟ فكر عاد. Big Mouth. منو الشخصية؟ واحد مسلسل، عرفتوه يا شباب؟ ما يعرفون. شنو يسوي Big Mouth؟ What's going on? Oh no! It's our hormone monsters! Maury, what are you doing?